السلام عليكم خوتي، مولود معكم ان شاء الله راكم ملاح. مازال كان شويه برد مي بون سمي شهري هذا. واش حبيت نقول؟ كنت كانوا داروا له دي بتي كومونتير في اسمه في لي فيديو الاولين. الناس والله غير فريمون شغل حاجه وجعتني. قال لك يا ودي مولود رانا رانا نعانيو من الماكله اللي مخصوصه، ما نهضروش على النوعيه، صدير ماكله تاع كاليتي ولا ماشي كاليتي، نهضروا برك بلي راهو مخصوص، صدير لا فاريتي ماشي متنوعه. الماكله اللي كاين في الجزائر ومانيش علامات كبار تاع لي برودوي هذو تاع الماكله. بون قال لك خلونا حاصلين ورانا حاصلين وكذا. كي نعاودو نشوفو نخمو مليح، هادي كلام ما نقدرش نخليه يجوز هكذا برك. التساؤلات هادو علاش؟ باسكو كي نخمو مليح لحقنا لا كونكلوزيون. دوك رانا متفقين كاع بلي الامراض هادو اللي راهم يجيو في الطيور تاعنا، بلي النقص هذا في الانتاج اللي راهو في الطيور في شاك سيزون ما كاش انتاج. وهذا الشيء كاع راهو فهمنا بلي خاطر النوعيه تاع الاكل اللي نمدولو ولا التغذيه اللي نمدوها للطير تاعنا ما راهيش نوعيه ذات جوده عاليه، و سور لو بلون نوتريسيونيل ولا نوتريتيف ماناش نجيو نعطيولو واش لازم. بون رانا نكملوا هذا الشيء كاع البرد رانا نكملوا هذا الشيء كاع بمن رانا نكملوه بالمكملات الغذائيه، اسمهم مكمل غذائي. بصح انا دوك السؤال اللي نطرح سؤال على الغذاء، الصدير على الماكله بروبرمون ديت. ماناش نقولوا بلي الماكله اللي راهي في الجزائر ماشي مليحه ولا هذا، ما ندخلش في هذا النقاش هذا. باسكو علاش؟ واش كاين راهو في الجزائر كيما قالوا الاخر اللي كاين راهو تم باينه بلي كاين ماكله اللي موالفين نخدموا بها من بكري، الميي بلوس ميلونج، كل ميلونج واش فيه ما يهمناش، ماشي هذاك هو المقصود. انا حبيت نروح شويه بعيد، وهذه الهضره هذه انا نظن ما كاش اللي راح ليها ولا خمم فيها، دون سونس وين قاعدين نتخبطوا بيناتنا ونهضروا كلام على هذه ماكله، هذا مكمل غذائي ماشي مليح، هذا ولحقنا وين دبدبنا وواحد ما على بالوش رانا نديرو. دونك السؤال المطروح هو وعلاش جو بوزي اون كيستيون سامبل، وعلاش في الجزائر ما عندناش ماكله متنوعه ولا ذات جوده عاليه، ماكله للطيور تاعنا. بما اننا درك حنا حبينا ندخلوا في الاحترافيه ودخلنا في الاحترافيه، لازم لنا شاك كاتيجوري دوازو ولا كساسوا لي بيك كروشي ولا لي بيك دروا، ولا يلزم لهم ماكله، ولا البارفا ولا الماجور لازم له ماكله سبيسيال تاعو، ولا الخليط تاعو سبيسيال ليه ويكون ذات جوده عاليه باش ما يمرضش الزعوش، ولا تكون دون كاليتي سوبيريور وما فيهش الامراض اللي داخل في الماكله، ولا ماشي جديد حاجه مليحه. دونك السؤال المطروح هو علاش ما كاش، رانا نشوفوا بلي الواحد ما يكذبش. كاين ان امبورطاتور ولا دوز امبورطاتور مساكن راهم يتخبطوا باش يسيو يوفروا هاد الماكله اللي مليحه، اللي فريمون اللي تقدر تفيدنا وتعاوننا وتنحينا المرض، ما نلحقوش لي مالادي، باش من بعد نستعملوا المكملات نقدروا نخدموا ا كونديسيون باش كل حاجه راهو في الماكله. درك فهمنا بلي في الماكله وكان نمدوا ماكله مليحه متوازنه افيك دي غران اللي ما راهمش ميم با اكزيستيو في الجزائر. كاين دي غران اللي الحبوب اللي ماهمش اكزيستيو في الجزائر، لو كان نعطوا هذا الشيء كاع نتفاداو بزاف الامراض وما نسحقوش استهلاك تاع المكملات الغذائيه. كيما راه انا نخدم مكملات غذائيه، دونك الهضره هذه نورمال نقول واحد كيفاش هو يبيعهم يقول نو، علاش؟ في المصلحه تاع الجميع. لو كان درك كاين ماكله مليحه، ماكله تصلح، ماكله اللي تعاون الطير باش يقعد بصحه جيده، ما نسحقوش مكملات، ولكن نسحقوهم في فترات باغ اكزومبل تاع لا ريبرودكسيون تاع لا مو تاع كذا تاع السقط ونستعملوهم. معليش لو بروبليم دونك سيك كاين الناس اللي عندها انا حبيت، انا قلبي راه محروق باش نقدر نوفر هذا. واش الله غالب ما قدرناش، صعيبه بزاف باش تدخل هذه الماكله هذه تاع دي مارك كونيو ريكونيو، سي ديفيسيل. والناس اللي راهم في الميدان يعرفوا بلي ماشي سهله في الجزائر مع كاع واش راهو صاري. لو بروبليم سي في نفس الوقت كاين الناس اللي راهي قدرت تدخل مكملات غذائيه بكميات هائله،
بكميات اللي بالك كي تخمم مليح ما نسحقوهاش. انا ما نسحقش الملتي فيتامين اللي جاي ما عارف من طرف الدنيا، من طرف الاوروب، يجيني تما يلحق انا مليون الملتي فيتامين ولا مليون ونص، alors que الملتي فيتامين راهي معمره في الجزائر. نو انا واش حقينا واش يسحق المربي هو بذور ولا ذات جوده هائله، على تكون عندنا يوفروا لنا هاد لي زامبورتاتور. معليش راك تامبورتي، راك تجيب واسمو المكملات الغذائيه، مرحبا بك معليش، بصح وعلاش ما تجيبش معاهم لي كران؟ وعلاه ما تجيبش ماكله تاع لا ميم مارك بالك تاع المكملات اللي راك تجيب عندهم دي كران اللي سبيسياليزي للبارفا، سبيسياليزي للماجور، سبيسياليزي للبيروش، سبيسياليزي كذا، اللي يخرجوا بوسم ميم يكونوا شويه غاليين. معليش خاطر علاش هذا جانب واحد اخر لازم المربي ثاني يفهم بلي درك كي يستعمل نحيو العقليه ديك تاع 15000 الكيلو ولا 20000 ما نعرف ما شحال راهو يدير الميلونج، ولا نخدموا افيك دي برودوي دو كاليتي باش نلحقوا النتائج ملاح، باش نلحقوا نتائج ملاح. دونك هادو شكون يقدر يوفروا لنا؟ اللي راهو يجيب السلعه. بصح اخي باش نجيبوا قال اللي راهو يجيب السلعه، بصح باش نجيبوا غير المكملات الغذائيه ونجيبوا امام لحقنا لاباتي، نجيبوا الباتي ولي كران ما نجيبوهمش، كاين فيها ان بروبليم. دونك السؤال المطروح هذا هو علاش ما مشي يجيبوا هذاك الشيء؟ الجواب سهل باسكو كيما على بالكم. وعلاش نزيدو نقولوا حاجه عندك نوليو الجواب هاكو على بالكم بالك، وعلاش الماكله تاع القط متوفره، كاين فيها لا فاريتي، فيها لي مارك 1000 ماركه تاع القط وراهي تلحق. علاش الماكله تاع الكلب كاينه وكاين دي فيها لا فاريتي نوعيه ومتنوعه بالماركات، كاين اللي يجوا من لي زيتازوني الامريكان وراهي متوفره. وعلاش الماكله تاع الزاوش ما كاش؟ تو سامبلومون علاش؟ باسكو الماكله تاع الزاوش يقول لك ما فيهاش الفايده تمتم وكبيره وكذا. دونك حنا اللي راهم قادرين يجيبوا يقول لك انا نروح نجيب كونتونير تاع مكملات غذائيه نربح فيه دراهم كبار، ونخلي الماكله كاين جماعه اللي راهم باصين بها خليهم يدبروا راسهم. انا الله غالب قلت لكم الامكانيات ما سمحتش بون، بصح واش راني نكسر راسي باش من عام قريب ان شاء الله نسيو نجيبوا دي ميلونج دو كران انتريسون ملاح الاخر بربي ان شاء الله نسيو نديروها. مي في نفس الوقت وعلاش يا خوتي، وعلاش لو انت معليش راك خدم على روحك الله يعاونك، بصح علاش الكوبي كولي وروحوا نجيبوا مكمل غذائي ونخليو شغل كيما تقول لي نجيب الياورت ونخلي الحليب ما نجيبوش، نجيب لي الياورت للدراري وتنسى لي الحليب لولادي ما كاش. سي ان كرو بروبليم. انا نورمالمون حنا المربيين واش يشرط يا خويا جبت المكملات الغذائيه نشري عليك مكملات، بصح وفر لي لي كران، وفر لي الماكله تاع الزاوش اللي تكون صدير ميم سور لو بلون بري نقدروا نتناقشوا من بعد، نقدروا نهضروا. دوك المربي لازم يتعلم بلي يشري حاجه ميم يخلصها شويه غاليه معليش، بصح بعد هذاك الحساب تاع الماكله قال استعمل 10 صاك في العام، هذوك اللي 10 صاك يدخلهم في سعر تاع الطير تاعو ويعاود يدير حسابون. هذه هي الاحترافيه، ماشي قال غالي ومن بعد الاخر ما يجيبوش باسكو ما يخرجش فيه، يقول لك ما تساعدنيش انا نجيب كونتينر تاع مكملات غذائيه نبيعهم ومن بعد الناس تحطهم في لي زيتاجير ويتصوروا معاهم شغل حكموا ان تروفي شغل عندهم حكموا لا كوب دافريك ولا ما عارف، يتصور مع المكملات راهي دخلت المكمل هذا اسمه مكمل غذائي ولا ما عطيتنيش الغذاء، واش ندير انا بالمكمل؟ اعطيني الغذاء قبل. دونك هادو اللي راهم يجيبوا يا خويا الله يبارك معليش جيبوا، بصح زيدوا ديروا ان بتيتي فور، ديروا مجهود صغير، زيدوا وفروا الماكله للمربي باش نحو 50% تاع المشاكل تاع المربي. باسكو درك لحقنا راهم دي زيتود داروا دراسات داروا كتاب بلي الماكله كي تكون ماكله مليحه ماكله تاع اون كاليتي اكسترا والزاوش ما يمرضلكش، الزاوش تسلك منه، الزاوش يخرج خشين يكبر بالخف، فيها دي بروتين فيها كدا يقدروا. بصح السول نعاود نولي الباتي جابوه وعلاش جابوه؟ باسكو الباتي يسوى 100,000 الكيلو ولا 150,000 مانيش عارف شحال راهو يدير. وعلاه ما جابوش الزريعه وعلاه ما جابوش لي ميلونج؟ باسكو لي ميلونج رخاص
دونك السيد يقول لك انا ما نخدمش فيها فوليوم، فيها ما فيهاش ربح كبير، دونك انا ما نجيبهمش. دونك هذا ماناش نلومو في كاش واحد، ماناش نلومو، هذه سي اوما من طبع تاع الانسان يخمم وين يروح وين كاين الربح. بصح خوتي هادو اللي راهم يجيبوا، لو كان تقدروا تزيدوا توفروا لنا الماكله، راني نقولها انا ما عندناش لي مويان امكانيات، رغم ذلك رانا نشوفوا مع شركه باش نسيو نجيبوا الماكله، نسيو نجيبوا الماكله ماشي نحبسوا في المكملات. بصح هادو اللي راهم يجيبوا يا خويا لازم يفو اكزيجي، لازم نشرطوا عليهم تجيب لي مكمل. معليش قبل ما نتصور معاه في الفيترينا، قبل ما نتصور بالمكمل في الفيترينا يا خويا نجي نضرب طله ولا جبت لي الماكله معاه، جبت لي الماكله ندي عليك، ما تجيبليش الماكله ما نديش عليك. هذا واش نفهم، صدير سي نلحقوا اون سيتوياسيون وين قال لا سونيت دالار. تقول لي صعيب باش نجيب الماكله، علاش الماكله تاع القط كاين، علاش الماكله تاع الكلب كاين، وعلاش الماكله تاع الزهوش ما كاش؟ هنا وين نقدروا نطرحوا التساؤلات الصح اللي نقدروا نخرجوا بنتيجه. ماشي قال هذا كان مغشوش وهذاك ماشي مغشوش، خليونا من المغشوش. في الجزائر رانا نخدموا الماكله، راهم يخدموا الناس اللي تخدم الماكله، راهم يخدموا بالواش كاين، بالحاضر، الله غالب، راهم يخدموا بالحاضر، يخدموا به مليحه ماشي مليحه نقدروا نتناقشوا في هذا الشيء. بصح شوف لي اللي راهم يجيبوا، علاه ما تجيبش الماكله؟ انا كي نشوف عندها سمانه دخلت سلعه الله يبارك حاجه تفرح وهضرنا عليها تفرح، بصح كي تخمم مليح هاك جبت لي المكمل الغذائي، المكمل الغذائي دخل بكونتيتي ودا هاك جبته، بصح وين راهي الماكله اخويا؟ وين راهي الماكله؟ ولا حبيت تخليني نتخبط كيما نتخبط على العام باش انت المكملات تاعك تبيعهم، ولا كيفاش الحكايه؟ ما فهمتش واش راهو صاري. فينالمون لازم نكونوا واعيين بواش رانا نديروا، وليو نقعدوا نضاربوا بيناتنا ونتصارعوا بيناتنا وكهادي وماشي هادي والماكله ماهيش مليحه وراهم يغشوا فينا. لا نتسائلوا نهضروا على الناس اللي راهم يجيبوا. يا خويا جيب لي الماكله، هذا واش نفهم، جيب لي الماكله. تجيب لي مكملات غذائيه معليش جيبها، مي جيب لي الماكله، ماشي تضربها تخمم الواحد يخمم تاني شويه. المصير تاع الزوج هذاك اللي راهو عنده رحم بابا، كي تجيو دوك انت السلعه تجي من الخارج، كانت مولفه تاكل حاجه تجيبها للجزائر، راهم يدخلوا، انا شفت المره اللي فاتت يدخلوا الله يبارك ب 3000 ب 4000 طير يدخل في السمانه. تلحقوا للجزائر تبدلوا كاع لاليمونطاسيون تاعو، كيفاش ما حش يمرض لك؟ نقدروا نكملوا هكذا عوام، هما يجوا مرض يمرضوهم بالماكله ومن بعد حنا نزيدوا نبيعوا الكومبليمون المكملات الغذائيه وهي رايحه. بصح هذا ماشي حق، صدر الواحد يحبس ويخمم. الزوج جبته من الخارج، لازم له وقت وين باش يبدل من الماكله اللي كان ياكلها للماكله اللي راك تعطيله، لازم له لا ترانزيسيون، هذاك الوقت هذاك باش يبدل هذيك الماكله، لازم يكون يكمل ياكل الماكله اللي كانوا يعطيوله. ماشي انت تلحق تبدلو لو كليما تاعو، تبدلو المضرب وين كان فيه، لو ستريس دو فواياج، وتزيد تعطيلو ماكله اللي ما عندها حتى معنى، اللي هو ماشي متعود بها. هادو هما الاسئله الصح اللي لازم نطرحوها، ماشي هذاك بيناتنا واحد يسب في هذا واحد يسب في هذا، نو. هاد الاسئله هذه هي، وعلاش ما كاش الماكله؟ فهموني دوك، ولا ما كاش ماكله باسكو ما تقدرش تدخل، معليش، ولا ما دخلش ماكله، ما يدخلوش مكملات غذائيه بالكونتينر، هذا ما كان. ولا قدرت تدخل الكونتينر المكملات الغذائيه تقدر تدخل الماكله. هذه هي لا كيسيون كي فو سبوزي. وانتر طون الواحد يخزر شويه تا ماشي يشوف غير الفايده وننساو الاخر. يا خويا جيب لي المكمل الغذائي، جيب لي تاع الماكله معاه، هذا واش نفهم. وسوفون تلقاها سي لا ميم مارك اللي جابوها تاع المكمل الغذائي عندها لي جران، عندهم لي جران وعندهم ماكله، عندهم دي بريباراسيون، عندهم دي باتي، عندهم كلش. بصح لا نجيبوا المكمل الغذائي وما نجيبوش لا جران. دونك هنا يا بروبليم، هنا وين نعرفوا بلي الامر الحكايه كاع حكايتها فايده، عندنا فايده في هادشي ولا ما عندناش فايده فيه. هاد الشيء هذا قلته ماشي تان باش نوضوا بلبله ولا بلبله على هاد الحكايات ولا هادي، نو. هذا المنطق هو اللي راهو يهضر، اون كيسيون دو لوجيك، اون كيسيون دو ريغور، اون كيسيون دو الانسان يعرف واش راهو يدير. خويا قدرت ندخل مكمل غذائي افيك دي كونتيتي امبورطون، دخل لي معاهم الماكله، هذا واش نطلب منك، ومن بعد نكملوا خاوه ما كان حتى بروبليم. هذه هي يا خويا معليش، الواحد يفكر شويه في المربي، يفكر شويه في الحاله اللي راهو فيها، في الصعوبات اللي راهو يتلقاها كل دايم.
فهذه باش يوفر هذه الماكله للطيور تاعو. وحنا نشوفوا للاسف نشوفوا ناس عندها الامكانيات يقول لك نروح انا نشري الطير، نشري زاوش في الجزائر، نشري 1000 ولا ندي فيهم 50,000 في الزاوش، نعاود نبيعهم سير بلاص وندي فايده كبيره. ما نريسكيش انا باش نروح نجيب الماكله، يدبروا راسهم. وهذا اللي شفنا بلي راهم مخليين الناس زوج ولا ثلاثه مساكن راهم يتخبطوا في لامبورطاسيون تاع لي كران هادو الماكله تاع الزاوش، وهو راهو يجيب. وهادو ظاهره جديده التعبئه، درك التعبئه، وعلاش؟ باش تضاعف عنده الارباح. تما هذيك تاع يجيبو برك ما يكفيش، يزيد يتضاعف الارباح بالتعبئه، وانت تضاعف عندك ولا تتراكم عندك الخساره، خاطر راك تربي وما عندكش باش توكل الطير تاعك. هذه هي الحكايه باش نلخصوا. دونك كلش هذا حكايته لي زانتيري، الانتيري تاع كل واحد كيفاش يضرب على روحه. حنا نقولوا الله يهدينا يا خويا. ديت من عند المربيين، راك دير في الفايده، مد شويه من عندك، من وقتك، من المجهودات تاعك باش توصل هاد الماكله، باش الحكايه هذه تاع تربيه الطيور تستمر في احسن ما يرام ولا في احسن الظروف، وما نقعدوش هكذا نعانيو بهذه المشاكل هذو. والناس راه يجيب لنا كونتينر تاع مكمل غذائي. احنا ماشي الكونتينر تاع المكمل الغذائي اللي نسحقوا الكونتينر تاع الماكله، ومن بعد معليش يكون فيه مكمل غذائي مرحبا به نستعملوه، هي با بروبليم. فوالا هذه اللي كنت حاب نقولها. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.